الاميرات، مساء النور، مساء النور عليكم. نتمنى نهاركم يكون داز بخير وعلى خير، اموركم تكون داز مزيانه، نهاركم ان شاء الله يكون داز في احسن الاحوال. بقات لكم حاجة وحده هي هميزات مجوهرات غزة. اليوم اللي ما عمره سمع شاف الكنز، ما سمع راه يكون سمعوه، ولكن بزاف ما عمرهم شافوا الكنز، الكنز الحقيقي. اش كندوي لك؟ ما كنضحكش دابا معاك، كنهضر معاك على الكنز الحقيقي. اليوم غتشوفوا عند مجوهرات غزة، وانتم في commentaire الا ما كانش كنز كذبوني. صافي، مرحبا بكم البنات. كنتواجدوا معكم زكريا من مجوهرات غزة. عندي زكريا، اختصاص ديالنا هو بيع الذهب 18 carats، كيبيعوا كاع الذهب في المغرب. مجوهرات غزة كتبيع لك الذهب 18 carats زائد التوصيل بالمجان حتى باب الدار، زائد الهدية، زائد اهم حاجة اللي خاصك تسمع مزيان هو ديما تاخذ قل ارخص ثمن في المغرب. كان الذهب كتاخذ ب 900 درهم، انت كتاخذ ب 800 درهم، ديما ناقص عليك ما بين 50 درهم 70 درهم حتى 150 درهم. وهادشي حقيقة في مدينة ازرو اطلس المتوسط، توصيل حتى باب الدار. بغيتي شي حاجة تواصل معايا في 06 21 24 02 46. كنحاول نشرح هاد الاوائل عاد باش ندخل لقلب الموضوع. واحد الحاجة بعض المرات راه الفيديو بقى تدخلوا انتم، نعطيكم القنوات ديالنا في يوتيوب وانستغرام قبل ما تشوفوهم حاطينهم قنوات اخرين، يعني الفيديو كيتحط sur place. ركزوا معايا، هذه هي القناة ديالنا في يوتيوب، هذه القناة ديالنا في يوتيوب. بعض المرات ما كيتحط الفيديو، كيتباع عندك ال pièces، انت كتبغي تحطو في يوتيوب، une fois تبغي تحطو غير في فيسبوك غتلقى غير 2 دقائق ولا كتلقى شي واحد داز commanda. يعني لهذا سارعوا وتابوناو في la chaîne يوتيوب وشوية ديال الصبر وكلكم غادي تستافدوا. مرحبا بالجميع. غنرجع معكم للكنز اللي قلت لكم. القناة ديال الانستغرام ها هي، القناة ديال الانستغرام ها هي، القناة ديال الفيسبوك غنية عن التعريف حتى هي. اي حاجة، اي تساؤلات بغيتوها البنات خليهم لي في ال commentaire ان شاء الله. الحمد لله راه كنقرا les commentaires كاع الزوينة ديالكم وكاع المحبة ديالكم راه كنقراها، واخا ما نجاوبكش، ولكن عارف بانني عطيت ال commentaire ديالك وغنعوضك احسن حاجة على داك ال commentaire ديالك. قناة الفيسبوك هي هذه. لهذا ما نطولش عليكم، اجي دابا جبت لك الكنز اللي لا شي واحد بعدا نسى الكره ديالو هنا. ها هي هاد الكره غتمشي معنا في la vidéo ديال اليوم حتى يجيو عليها. شوف قول لي واش الكنز ديال رمانه وبرطال ولا لا. شوف الكنز ديال الجلد ها، بلا ما تسولني منين جبتو. شوف غير نعطيك غير الفيزات اللي فيه الاخر. بغيتي تواصل تكون معايا في 06 21 24 02 46. غنحلو هاد الكنز هانتوما قدامكم. شوف الناس كيتكون بسبع قطع ملكية، بمعنى بمفهوم الزينة وخزينه. شوف ركز ليا مزيان، نتمنى يستافد شي واحد اللي ما عمرو استافد. وحنا راه مجوهرات غزة كترحب بالجميع، حتى حنا راه قلت لكم حنا عبد من عند الله، يعني اي واحد يقدر يغلط. تقدر تجي شي وقت ماشي هي هذيك، تقدر هذيك، يعني كاين تكون شوية ديال الضغط في الخدمة. الناس اللي كيجيو كيبقاو يتسناو ما كيلقاوش، راه شوية ديال الصبر. راه ما عنديش كندير، راه كتشوفوا المحل كيكون عامر، الناس الرسائل ما نهضرش على هادشي راه معروف، راه كنقول لكم خصكم تصبروا، راه المحل كيكون عامر، فاش كيبقى لي الوقت راه كنجاوبكم. لهذا عاود صيفط لي وعاود صيفط لي ومرحبا. المحل كيتحل مع 11 الصباح وكيتسد مع 2 العشية مورا العصر من 5:30 حتى ل 11. ومرحبا بالجميع، اجيو شوية في هاد الوقيتات باش تستافدوا، واي الا عندي شي حاجة المستمرة غندوزو لكم. طولت عليكم شوية ولكن ماشي على الخاوي، طولت عليكم على العامر. غنجبد لكم الوريقات هادو هما دوك الوريقات باش كتجبد الكنز، هما هادو. ها هما. غنبدا لكم باول قطعه. شوف باش كنهضر لك على القطعة، راه كنهضر لك على الذهب الاصلي 18 carats الممتاز، la finition حجره ال zéro، ماشي بعيد تلقى حتى 750، خدمة 750. هذا المهم خصو يتصل باش يبان. شوف تبارك الله finition الحجرات ال zéro ما كيعبروش. هاد الخويتين ان شاء الله غادي نشوفوا الثمن ديالو باش ما نغلطش، باش اللي بغى يتواصل معايا في 06 21 24 02 46. هاد الخويتين الغزال هذا البنات فيه 4.48، 48، 5، المهم 45، 48 كاتب جوج. القياس ديالو 1.8 هنا في القطر، يعني ما تدوش commander الحاجة وانت ما عارفش شحال الثمن وشحال القياس ديالها، راه كنقول كلشي في la vidéo. هنا القطر بالمسطره غتعبر غيعطيك 1.8، غدوز عندي ت commander في واتساب في اقرب وقت. 1.8 3670 درهم. ثمن الغرام خلاص هو راه رخيص بزاف اللي هو 820 درهم حسب نحسبوا الغرام، 820 درهم التوصيل بالمجان والهديه. شوف راه خويا كي داير مازال مالي. هذا الثاني، ال pièce الاولى. ال pièce الثانية عندي ثلاثة دميلجات لمن يكونوا يا نصيب، لمن من الامير، شي اميره من الاميرات ديالنا. شفتوهم مزيان. دابا عاد نقول لكم واحد القضية. شوف. لا، انتم عارفين الحاجة اللي فيها ال défaut اللي زعما تخسروا فيها، انا ما نبغيها لكمش. يعني كيف نبغي المصلحة لراسي نبغي ال client ديالي، وهذا اهم حاجه. واحسن حاجة هي دوك الكومنتات الزوينة اللي كتكتبوا ليا، وفاش كيوصلكم les commandes وداك الشكر ديالكم، الحمد لله هذا هو اللي كيعجبني. فاش كتوصل la commande كتلقى الناس عاجبينها ب 99%، يعني كتشكرك على ال service ديال الحمد لله، على الجوده، على البياسه بثمن زوين، والهديه والبواطه في المستوى. هاد ثلاثة دميجات ها هما bonne occasion، فيهم ثمن غزال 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 كيحمق. غير هما ركزوا معايا، انا غنزوي لكم حتى ما بالكمش نعاود نعطيكم. فيهم واحد الضغيطات من الداخل، كلهم فيهم واحد الضغيطات من الداخل. المهم التهريسه ما كايناش، شي ضربه من هنا ما كايناش، شي حاجة اللي غتهرس لك راه ما كايناش، ما نعطيها لكش. فيهم بعض الضغيطات خفاف، وحتى اللي بغى يدوز انا حاسب لكم تما القيمة غير ثمن الدوب. انا شي بحال هاد الضغيطات هادو ولكن ما خارجينش عادي، كنبغيو تلبسوا، ماشي شي حاجة زعما اللي اصلا راه كيجيو لداخل، وماشي شي حاجة اللي انتم راكم عارفين. واخا نقول لكم هاد الضغيطات راه ماشي شي حاجه، غير انا كيعجبني نشرح. ها وحتى انا ما حاسب لكمش، يعني داير معكم ثمن الخوت اللي هو غير 800 درهم للغرام. يعني هاد الثمن راه الدربي في المغرب كيتعجبوا على الثمن اللي كندير لكم. انا بغيت نبيع بالثمن باش غنبيع ندوب، انا نبيع يعطي لواحد ال client يستافد. علاش ما يستافدش؟ هاد الدميجات هادو فيهم 21 غرام فاصلة 31. هادو بثلاثه، القياس ديالهم هو 6.5. هادو كيبغيو يدخلوا مرخوفين، ما يدخلوش مزيرين. 6.5، 21.31، 8 غرام، 800 درهم للغرام. خصني نحسبها الصراحه، ما بقيتهاش، عطيوني واحد الدقيقه. لا غيكونوا لا 17040 درهم، 17040 درهم، 1700 الاورو، مليون و140. شوف هيا تلبسها وتخبي فيها فليساتك وخذها للوالده ديالك. شوف حتى 40 درهم، الله يسامح، فاش كيكون عندنا فاش نحيدو راه نسخاو من القلب للكبير، تستاهلوا كل خير. 40 درهم حتى هي الله يسامح، يعني غتولي تخدم اقل من 800 درهم للغرام. هاي 7000، 17000 درهم، مليون و140 الف ريال. وقلت لكم واحد الضغيطات هنايا في الداخل ديالو، ها هما خفيفين، ماشي شي حاجة اللي grave. انا كون كانت شي حاجة اللي تخلعني راه ما نعطيهاكش. الصندوق الثاني شوف شنو خرج لنا، الكنز الكنز. واو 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 واو، نسيت الفيديو بعدا غادي يكون بتاريخ 29 شهر 4 2025. وبطول عمركم حتى نشوفكم كل عام. شوف بياسه حارة حارة حارة، بياسه راه finition. شوف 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 شكون هذا المهبول ولا شكون هذا الحمق اللي غيدوز لك هاد البياسه في المستعمل. والله ما يقدرش، ما عندوش الكبده اللي يقدر يبيع لك هذه في القديم. راه finition مطبوع مطبوع، راه finition هي مكتوبه. ها هي 1000 درهم، ها هي 1000 درهم للغرام وزائد الموديل. انت غتاخذها سيدي بس 850 درهم، غير 17000 ريال. القياس الصغير 17 سنتيم، 17000 ريال، 850 درهم، وبالغرام وبالتوصيل بالمجان. هاهي بياسه ولا ماشي بياسه؟ قولوا لي في ال commentaire، شجعوني، واش بياسه هذه ولا ماشي بياسه؟ واش هادشي اللي كنجيب لكم يستحق التشجيع ديالكم ولا ما يستحقش؟ هاد البياسه الغزالة ب 850 درهم للغرام، 17 سنتيم في الطول ديالها، من حتى للراس هنايا 17 سنتيم، فيها في الغرام 8.6، كتقام 7310 درهم، 10 درهم الله يسامح. حتى هي ديما داك الصريف نزيدو نحيدو حنا السخاوه الكبيره. 7300 درهم اللي هي 730 الاورو، وخذ كورميتك بصحتك وراحتك. شنو بقى ليا؟ Ensemble الدرويش، ensemble المسكين، ensemble البنات المبتدئات في العمل اللي عندهم خلصه خفيفة وبغيو يلبسوا شي حاجة زويونه. ها هو ميسيكا بالحجر الرقيق بسلسلة ال gourmette، مازال bon état نقي، 5.82، الخاتم 1.8 في القياس، 8 غرام 830 درهم، كيتقام ب 4830 درهم، 483 الاورو اللي هي 87000 ريال 20 درهم. ها هي البنات، بغيتي تواصل معايا في 06 21 24 02 46. جميع المعلومات كنقولهم باش اللي intéressé يدوز عندي يعطيني l'adresse وسميو الكنية ونمره التليفون. عزيز عليك الوالدة ديالك او مرت راجلك، كتكون مرت راجلك. انا ما كنفهمش هادشي صراحه، الله عكوزتك واقيلا ولا يعني علاش ما تفرحيش عكوزتك ولا الوالدة ديالك بهاد الدبليج هذا؟ شنو هي عاد نقول لك شنو هي 6720 درهم؟ شنو هما؟ يلا شنو هاد الثمن؟ شنو هي؟ واش تستاهل الوالدة ديالك ولا العكوزه ديالك ولا ما تستاهلش؟ اللي تستاهل حتى العكوزه ديالو بكل تشجيع وافتخار يحطها، يكتب ال commentaire ديال الوالدة ديالو او العكوزه ديالو بكل افتخار. الا كانت كتعاملك مزيان طاقيها حتى هي وكتبي غير سميتها على الاقل. 8.2 الغرام، 6 6720 درهم اللي هي 672 الاورو، تقريبا 134 الف. القياس 6.6 في القطر هنايا. وشحال الغرام؟ مازال غتسمع هاد الغرام 800 درهم. الا كاين شي ذهبي غيدوز لك هذا ب 800 درهم انا نعبجو. مرحبا بكم، كيعجبني نضحك معكم شي شويه، كنحسبكم بحال عائلتي، لهذا داكشي باش كيعجبني نمزح معكم. اخر pièce اللي ستكون ها هي مازال في كلينيكس ديالها، مازال new new من new، من ناحية l'état ديالها، من ناحية الموديل، من ناحية على داكشي كاع اللي كتقلب عليه تلقاه في هذا الخاتم هذا. تعال غدا، تعال غدا ان شاء الله. سمحي لي موجوده، كنعتذر منك. انتم شفتوا شحال في الساعه باش غتشوفوا، يعني 10:30. الناس كتبغينا وكتجي عندنا ومرحبا بها، غير الغالب الله ما كنقدروش، راه السفل كيعيا الواحد، راه من العصر وانت كتهضر. نتوما العيالات خطرات كتهضروا بزاف، كتهضروا بزاف وتشطروا بزاف، بقاوش تشطروا، وخلوني ندير لكم ثمن زوين، خصوصا الناس اللي كيجيو للمحل. اما الناس اللي كدوزو تشوفوا في الانترنت راه كيكون هو اخر ثمن، ثمن مزيان. ومجوهرات غزة معروفة بثمن واحد، كدير لك ثمن مناسب، اللي ثمن موفق. تشوف نعطيك الثمن وتسير المغرب كامل وسول في les pages كاملين وعاد اجي شري من عندي. هاد la bague ال mariage هو اخر pièce غادي تكون ان شاء الله. غنعطيكم الثمن ديالها مع ال grammage ديالها. مرحبا بالجميع. هاد الخاتم mariage فيه 3.98، 830 درهم للغرام، 3300 درهم، 1.9 في القياس. تا غدا ان شاء الله. 3300. وكيف ديما مرحبا بكم جميعا، وديما كلشي على هذا، كلشي على هذا. اللي كيجي يقول لي بيعوا لي راه ما نبيعولوش، ماشي للبيع هذا، راه ماشي للبيع، ماشي للبيع. تحياتي لكم وشكرا لكم على الدعم ديالكم وال partage ديالكم والكلام والهضره الزوينة ديالكم. كنشكركم بزاف وكنعتذر منكم لاي واحد غلط في حقه. ديما كنعتذر كنعتذر كنعتذر. الناس اللي ما كنجاوبهمش او الناس اللي جاو ولقاو الضغط والخدمة في المحل وما خداوش حقهم كنعتذر منهم. ومرحبا بكم جميعا، تهلاو في راسكم.